أتولى ومن أعدائه أتبرأ. شفت ظاهرة بجسر الجادرية بالتصوير، وهذا وسخ ما أدري من الأورفلي، ما أدري منين جاي، من الرحمانية، والله ما أدري، شايله شقف ويصيد بذن النوارس. بالعباس لو ألزمك إلا أشمرك من دجلة وأقول لهم انتحر، وأنا على أبوك لأبو حتى اللي طلعك، وإذا أبو الشرطة النهرية يطلعك أكتله. لأن هيك أمثال هاي النماذج المطيرشي ابن الفقر، ولك نورس هو خطية يزقنا بيريد يجدي من هاي العالم الواقفة، هم يشربون ويشمروا له خطية، لو عوائل خطية تطي، وهذا قبر شقفه أخذه، وين توديه؟ سوب مرقة هو شبيع عظام بس ريش. لكم انتم الى متى تبقون متخلفين؟ والله تعبتونا. هذول ولد محازم، هذا ابن محازم، شوفه لا تقول على الشيعة ولد محازم، هذا ابن محازم. لو ما ابن محازم ما يأذي الطير المسكين، انه هو قذلته ابو الوسخ. روح اسبح وانا اعطيك طير اشلع، ما ادري شو يسمونه، اشلع باحمر، اشعل باحمر، انا اعطيك فلوس طير يا فقر. نورس صيده، لو هذا البلانجو مش يسمونه هذا الخطية الطير اللي رجليه حمر بالعماره صدتها. اي والله يا اخوي ايش صايد لك كوبرا حيه، ولك هو خطيه هذا يسافر منك كل ظنه جاي للعرب ما يدري بينا جرب. او شوف الاجانب تتويل عينه، حتى المنظر بالجنة ماكو هيك.